الا بغيتي déplacer غير هنا في امريكا اللاتينية خصك الفيزا، بغيتي تمشي l'Europe خصك الفيزا، دابا جاب حتى الخدمة دابا ديال اسرائيل خصك فيزا، وكتبقى ديما مشبوه لان passeport خضر بلد عربي. كيعرف واحد السيد اخر، وهذا السيد اخر تابع لذاك الطائفة ديال الماسونيين. انا الا خويت البرازيل نخوي على قبل الخدمة اولا نشوف موالين الدار كان شي حاجة نقضيه برا ورجع. خوت تحياتي، نهاركم مبروك. واخيرا جات المناسبة باش نصور فيديو نشرح لكم كل شيء بال détail، نجاوب على الاسئلة ديالكم كاملة بخصوص الجنسية، علاش خديتها، علاش دفعتها، وعلاش تعطلات عليا، واشنو هما العراقيل اللي كانوا، كيفاش حليتهم، كلشي غنهضر عليه بال détail. غير هو ما نصوروش هنا، غادي نخرج لبرا لواحد البلاصة سميتها معبد سلامون او لا معبد سليمان، غنمشي ليها لان عندها علاقة بالموضوع. كما شفتوا في العنوان كاينين بزاف الحوايج اللي يقدر بنادم ما يفهمهاش، غيسحبني غير واش طالقه الاسرائيل والماسونيه وداك الشيء. هذاك الشيء كامل غادي نشرحه بال détail، غنقول لكم كيفاش هذاك الشيء كان هو السبب باش خديت انا هذه الجنسية وباش خديت هذا ال passeport هذا. غنمشيو لمعبد سلامون، غنوريكم الديكور ديالو، لان واحد الكنيسة اللي كبيرة بزاف هنايا في سان باولو، يمكن هي اكبر وحده، وعندهم حتى قناة اذاعية، عندهم في التلفازه قناة ديالو. المهم غنمشيو تما وغنكملوا الموضوع ديالنا ونهضر عليكم بال détail. غير هو حاجة وحده اللي بغيت نوصيكم، راه رديتوا البال ان الفيديوهات ما بقيتش كنحطهم بزاف في اليوتيوب، وليت مهتم اكثر بفيسبوك. فيسبوك هو اللي كن réagir فيه، كان شي حاجة شي اخبار بحال دابا شنو واقع دابا في المغرب وداكشي، والاتصال راكم عارفين، اللي بغى يتصل بيا راه كيدخل للانستغرام. يلا نشدوا الطريق دابا لمعبد سليمان ونبداو الموضوع ديالنا. قداش السواري قداش دايرين، وضروري حدا الراية ديال اسرائيل، حتى من الكرموس الهندي كاين هنا. هاد الديكور واعر، كتبان بحال ديال بصح. ها هو معبد سليمان، هو هذا اللي ورايا. شو قداش، شو السريات ديالو كيفاش دايرين، من خال على الشكل او على الطراز ديال هذاك معبد سليمان الحقيقي اللي كاين في اسرائيل. دابا بحال دابا كما كتشوفوا دابا ديك اليهود كيبكيو في هذاك حائط المبكى، راه في الاصل هما كيتخيلوا معبد سليمان داير هكا، الشكل ديالو بحال هكا تقريبا. المهم هنا في الاصل هنا هو كنيسة وعنده واحد اذاعة كدوز كتنقل داكشي مباشر في التلفازه، داك التعبد ديالهم وكلشي. شو السواري قداش، تبارك الله هادشي كبير، بحال كتقول الجامع ديال الحسن الثاني. والله الا خسارة الخوت، جيت لهنا مسخسخ على والو. كنت بغيت نصور لكم كيفاش الدنيا دايرة، كيفاش هاد الكنيسة دايرة، الحجم ديالها، ندخل لداخل نوريكم ال matériel باش كيصوروا، لان هاد الكنيسة عندهم واحد الاذاعة كبيرة وب matériel ديالها، صاله ديال الاخراج، داكشي بحال شي اذاعة بحال الدوزام ولا اكثر كاع. وطلبوا لي ضروري l'autorisation، وكنت بغيت نوريكم حتى علاقة عاوتاني البرازيليين مع اسرائيل، كيفاش عزيزه عليهم اسرائيل، لان اسرائيل بالنسبة لهم كتعتبر بحال الرمز ديال الحفاظ ديال بحال دابا غير في الانتخابات الرئاسية الرئيس المحافظ ديما كيهز ال drapeau ديال اسرائيل. الديور هنايا كاملين الا دخلتي لهم غتلقى الاغلبية عندهم ال drapeau ديال اسرائيل. ما تنساوش لان اسرائيل فين تزاد عيسى بالنسبة لهم هي بلاصة ديال المهد، فين تعذب، فين تصلب. وحتى بالنسبة لليهود عاوتاني، اليهود عاوتاني راه بالنسبة لهم اسرائيل هي الارض ديال الميعاد، هي اللي عطاها لهم الله، عطاها لسيدنا موسى وداكشي. المهم راك عارفين هذيك الارض المقدسة عند اليهود والنصارى. هادو هما الالواح اللي نزلوا على سيدنا موسى. انا رجعت عاوتاني لل parc اللي ديما كنصور فيه، صراحة فين ما كنبغي نصور شي فيديو كنجي لهنا. هنا مكالميه، ما كاينش اللي كيهضر معاك، حتى الصداع ديال الطوموبيلات ما كاينش، ماشي بحال قبيلة غير كتبدا كتصور ال segurança كيبداو يشوفوا فيك وداكشي. المهم باش ما نطولش الفيديو ندخلوا نيشان في الموضوع. اخيرا خديت الجنسية، وصراحة كنت واقف عليها، ماشي غير بغيت نزيدها، كنت واقف على ال passeport البرازيلي. كما كتعرفوا ال passeport المغربي ما كيدخلك حتى قنت، passeport مغربي خضر داير بحال كاع الباسبورات الخضرين، الجزائر، تونس، ليبيا، فهمتي كاع ديك الدول العربية. ملي كتدخل عندهم اش كيديروا؟ كيبقاو كيشوفوا فيك، خصوصا الا كنتي غتدخل شي دولة بحال اوروبا ولا خصك الفيزا اول حاجة، وعندك باش كتبقى محقور، فهمتي. اما ال passeport البرازيلي كتقدر تدخل به tranquille، ما عندكش، ما خصك لا فيزا لا حتى شي حاجه. l'Europe تسارها كامله، هنا كاع امريكا اللاتينية اللي بغيتي تدور فيها بلا ما تحتاج ال passeport، غير la carte nationale ديال البرازيل كتقدر تدخل به. المهم، انا كما قلت لكم وقفت عليها، ماشي غير بغيتو، لانه الفيديو اللي كنت هضرت شحال هادي قلت لكم راه في الخدمة جاتني واحد الخدمة اللي فيها تسافر بزاف، طلع l'Europe، نزل، كيصوروا الجالية البرازيليه في حول العالم زعما. وانا ما كانش عندي ال passeport المغربي، كان مسالي ليا، وكون بغيتو كاع غالي باش يطلع، وباش déplaça من بلاد لبلاد خصك الفيزا. المهم صافي، وانا نحبس، قلت لهم راه ما عنديش انا ال passeport، صافي، وسمحت في ديك الخدمه. ولكن صراحة فاش كتخسر شي حاجة ديما الله كيعوضك بشي حاجة محسن. دابا انا جاتني خدمة اخرى مع دوك الكنيسة اللي كنت خدام معاهم شحال هادي. كما كتعرفوا، الكنائس هنا في البرازيل او واقيلا في الدول العالم كاملين كيكون عندهم واحد الاذاعة في التلفازه، كيكونوا ديما كينشروا، يكون داكشي live، داك المحاضرات ديالهم وداك الصلوات ديالهم وداكشي. وديك الكنيسة اللي كنت معاها، فهمتي، ماشي كبيره، ولكن المهم حتى هما عندهم واحد القناة في اليوتيوب، ديما كيطلقوا اللايفات داكشي اللي كيديروا وسط الكنيسه. وصراحة حتى ال matériel ديالهم راه واعر. هنايا ال matériel اللي كيكون في الكنيسة راه بحال داخل شي اذاعه، ديما كتلقى ديك ال grue، ال drone، المهم داكشي واعر. ما علينا، هاد الكنيسة اللي خدام معاهم قال لك اجي نصوروا اسرائيل، غنمشيو لاسرائيل ونصوروا داك الطقوس ديال الحج ديالهم وداك الشيء، ودخلوا لكنيسة المهد. المهم داك الشيء كامل، قال لك بغينا نديروا واحد روبورتاج. قلت لهم انا راه المشكل ديالي راه ما عنديش passeport، ولا كان عندي passeport راه خصني فيزا. المهم تماره فيها، ماشي بحالكم انتم البرازيليين. صافي، وانا قلت لهم ولكن راه انا راه دافع الجنسيه، غير هو خصو كاينين شي مشاكل ديال السميه، ديال المهم شي لعيبات، الدبلوم ديال اللغه، كانوا عندي مشاكل بحال هكا. هادشي علاش كانوا ديما كيرفضوها ليا وبقاو معطلين. صراحة بقى تجرجير، لان الجنسية في البرازيل الصراحة معنكشه بزاف، ماشي بحال الدول الاخرين. قلت لهم راه انا راه دافع، ولكن راه باقيين ما ردوش عليا، راه عندي شي مشاكل خصهم يتحلوا. المهم واحد السيد في ديك الكنيسة هذيك كيعرف واحد السيد اخر، وهذا السيد اخر تابع لذاك الطائفة ديال الماسونيين وداك الشيء. غير هو بين قوسين بعدا، الماسونيه راه حتى علاقة بداك الشيء اللي كتسمعوا في اليوتيوب، داك الشيء ديال واحد المنظمة باغا تحكم العالم وداك الشيء راه تخربيق، راه العرب اللي مدورين بيناتهم بحال هكا. اما الماسونيه هي راه واحد المنظمة كيدخلوا لهم متدينين هنا في البرازيل، وماشي سريه. هنا راه بنادم راه كتلقاه معلق الاشارة قدام الدار ديالو، في الطوموبيل ديالو، الا كان كينتمي نيت الماسونيه، حيت عندهم معبد هنا. راه واحد المرة راه صورت لكم حتى المعبد ديال الماسونيه. كانوا عند بحال ملي كيكون شي حي فيه بزاف ديال الماسونيين كيصايبوا شي حاجة وكيديروا تمثال وكيديروا الرمز ديالهم. عاديه، راه ماشي بحال كما كتخيلوا بعدا، حتى علاقة مع داك الشيء اللي كتشوفوا في اليوتيوب. المهم هو محامي وتابع لديك المنظمة وتا مع الكنيسه، وتابع ثاني داك المنظمة ديال او ديك الطائفة ديال الماسونيين. قال لي اشنو خاصك؟ قلت لي راه المشكل ديال الدبلوم ديالي، لاني قريت انا في la fac، ولكن كانت ديك الايامات كانت ديال ال pandémie فاش كانت كورونا، يعني قريت en ligne. ومهم هما كيطلبوا لك ضروري في ملي كيبغيو يعطوك الجنسية ضروري خصك تكون على الاقل مدوز شي حصص واحد 10% ولا شي حاجة تكون présentiel، ما تكونش كاملين en ligne. المهم شرحت لي قضية ديال السمية وداك الشيء، لان حنا عندنا السمية معنكشين، وفي شهادة الخلق ديال المغرب كتلقى السمية والوالدين ديالك والجدود ديالك. المهم حتى علاقة من داك الشيء ديال الكنية وداك، شرحت ليه بال détail. هو لانه محامي عارف كيفاش يدخل ويخرج بحال هذا الشيء هذا، وقف معايا. ما داش تقريبا واحد شهرين ولا والله ما داش تقريبا واحد شهرين ولا 3 شهور وما يردوا عليا، قالوا لي راك دزتي، راه تقبلتي في الجنسيه. صافي، ومن وراها مشيت كنجري على ال passeport والوراق، la carte nationale، اللعيبات. وجات مع هاد الوقيته عاوتاني ديال كنت كندوز انا permis، كنت معول غناخذ موطور، ما كنتش معول راسي كاع غادي نخرج. دابا ما بقاش داكشي، خديت ال permis ولكن ما غاديش ناخذ موطور دابا، نخليتها من بعد. المهم دابا يلاه غادي نجري على التسافير. دابا غنمشيو لاسرائيل على قبل القضية اللي قلت لكم ديال التصوير ديال داك الحج ديال المسيحيين. ولكن قبل منا غندوزو عاوتاني لواحد المعهد كاين في l'Angleterre، غادي ناخذ واحد الشهادة بحال واحد الشهاده، غنديروا واحد السيمانة تما. ولكن قبل من هذا الشيء كامل، دابا تنقول لكم هذا الشيء اللي غيجي من القدام، من هنا للقدام. اما باش نجاوب على السؤال ديالكم، تقول لي واش غتخوي البرازيل، خصوصا دابا ملي خديت الجنسية وال passeport برازيلي؟ صراحة داكشي تنقول هو اللي عمره ما يكون. انا الا خويت البرازيل نخوي على قبل الخدمة اولا نشوف موالين الدار، كان شي حاجة نقضيه برا ونرجع هنا. تنقول انا كاع الا كتاب نقدر بغيت انا نموت في هذه الارض هذه وندفن في هذه الارض هذه، لان البرازيل دابا هي كنحس بها هي اللي بلادي، هي اللي عطاتني اكثر من البلاد اللي دزت فيها ديال بصح. كما قلت لكم، المهم فيديوهات اللي غتشوفوهم دابا من هنا لقدام غادي نصوروا ديك التسافيره. المهم نقدر نشوف داك الشيء ديال الشهادة تا هو نصوروا ديال l'Angleterre من وراء اسرائيل. ولكن قبل من هادشي كامل كاينه واحد التسافيره اللي واعره، غنطلعوا l'Europe، نضرب واحد الدورة في l'Italie وفي الالمان، نشوف الدراري عشراني تما، ومن وراها غادي ننزل المغرب. المهم هادشي هو الجديد الدراري. كما قلت لكم راه بقيتش كنحط الفيديوهات كاملين في اليوتيوب، وليت مهتم الفيسبوك اكثر. دخلوا عندي الفيسبوك مسمار البرازيل، واللي بغى يتصل بيا الانستغرام مسمار البرازيل. يلا الدراري نشوفكم على خير حتى الفيديو الجاي، تهلاو ليا في راسكم، تشاو.